Coucou Maya, tu as vu le clip ديال وائل كفوري? Ça m'a rappelé les réponses à l'amour, les Marocains sont matérialistes. والله ما شفتو، دابا نشوف. والله لا، vous êtes matérialiste. وحتى انت ماتيرياليست واسلوب اخر. بغيتي دريه زوينه وبنت عائله وخدامه ونقيه وكرشها لاصقه وقزبتها فيها 46 وكتلبس 38 في رجلها ولكن فيها 180، ولكن واخا تكون فيها 180 كون ما خصهاش تكون طول منك، فهمتي؟ واخا انت فيك 170 وخاصها تكون درويشه وتكون مقالات احسن منك. يعني انت ماشي ماتيرياليست دون ان اوت سونس. فهموني، جيسبر كو غتفهموا الهضره ديالي. Tu dois commencer à bloquer شي وحدين. C'est un effort اللي ما يستاهلوش ميم با نديرو. اللي بغا يسب يسب واللي بغا يهضر يهضر. انا جو ريغارد لي جون كي سون مزيانين معايا ومره كنقرا لي كيسيون زوينين. وباغيك ما فيكش الزغب ودايره ليبيلاسيون وداك الشيء زوين غوز. باغي كلشي هادشي وانت اش عندك؟ انت باش جاي ما تنساوش هاد لي ديتاي. ماشي ساهل تلقاي الخدمه، لا دابا بدلي ساهل تلقاي الخدمه. ما كتعرفوش تهضروا، ما كتعرفوا حتى تهضروا، باقا كتقولي ماشي ساهل تلقاي الخدمه. لا حبيبه، ساهل تلقاي الخدمه. ملي كديري في مخك غتلقاي الخدمه، غتلقاي الخدمه. مبروك اختي منيا الزوينه، مبروك عليك. باش جاي باش جاي. فين هو غادي؟ فين هو غادي؟ فين هو غادي؟ جاي كيقول لك بغيت وبغيت وبغيت وبغيت، وتكوني انت معاه ما فيكش دابا يقول لك ناري كنموت على شي حاجه اللي انت ما فيكش وانت كتسمعي فيها بحال هكاك. ما خصكيش تقلقي. وخويا حنا كونطون، حنا شوف، حنا عارفين نخرب بلادنا كي داير. ما عندناش شي زين، ونعاود نقول لكم ما عندناش شي واو، داكشي عندنا قليل. ايوا خويا، الا كنتي ماشي شي فرشوخ وماشي وماشي وماشي، ايوا خاصك تكون شي تقعد على الحاله. والله الا غير نتوما كتشدكم الحاله وتقصدوا الدريات. باش جاي باش داير فين غادي؟ كيفاش ندير في بالي الخدمه وكلشي مسدود في وجهك؟ انت شوفي بعدا علاش مسدود كلشي في وجهك. خدمي على راسك. عارفه بان حنا في واحد الوقت للاسف كنبغيو بزاف لو فيزيك. خاصك ديري دي كونسيسيون. للاسف خاصك ديري دي كونسيسيون. كاينين بزاف البنات اللي ما باغينش يديروا مجهودات وباغا تخدم. واش عبد الله اللي غادا بضفاره مقشرين مقروضين وباغا تخدم في شي بلاصه اللي غتحط في الواجهه عند الناس، سي نورمال غيقولوا لك لا. سنانك مخزين، سي نورمال غيقولوا لك لا. شعرك مزيت او ما عندكش لي مويان، كوني كتنقيه كتشعلي. مسحي ضفيراتك، قطعيهم برديهم مزيان، شعرك بلاكيه، حكي سنانك ولا سيري عند شي دونتيست ديري معاه باش كل دير لك دي طارطراج، نبارفومي. ما تنساوش، انا قلت ليلى حديوي كان قالت هادشي وبنات تقلقوا منها، ولكن حنا كنشوفوه في لي ريستورون، كنشوفوا هادشي في كل نهار. البنات مفرطين بعض المرات، ريحه العرق مخلطه مع ريحه ديودورون، السنان مخزين ولا فيهم الصفوريه ديال سيمانه، الدقيق مدردر ما محكوكينش. سي نورمال كو الناس ما كي نو فوز امبوش با. خاصك ديري مراجعه عامه، ياك؟ خاصك تضربي على الشعر، ديري مراجعه عامه، تلبسي نورمال، لبسي نورمال. ما قلناش لك ضربي الديكولتي حتى لهنا، انت ما غاداش ديري الدعاره، انت غادا تخدمي بعرق كتافك، ولكن ما تمشيش فيك ريحه العرق. جانسيست. الله يرضي عليكم البنات، قويمي تنقيه مسلوحه، سريويل جين محترم، سبرديله ممسوحه مزيان. انا كنشوف هاد لي ديتاي، انا كنشوف هادشي في بزاف عن بزاف. جو فوا سا اوتور دو مو، كنلقى في الخدامي ديال تو لي جور. للاسف ما كنجمعش، ولكن بزاف البنات في هاد الخدامي ديال ديما ديال لا مفرطين شويه. ردوا البال هادشي. ميرسي سوسو. لا ترانسبيراسيون بعدا كيدخل الصيف، بنات ولاد ما كتردوش البال لهادشي. ملي تصبنوا حويجاتكم صبنوهم ونشروهم في الشمس باش ما تبقاش فيهم ريحه الغنونيه. الله يرضي عليكم، هادشي راه كاين. الله يسهل عليكم.
واحد شوفي ما قلناش لك اختي كوني بوغوصه وكوني قنبوله، كوني نقيه كتشعلي محترمه. ديك الساعه عندي تدقي على شي واحد باغا تخدمي السلام عليكم باغا نخدم، كتشجعي الواحد يخدمك. انت غادا الضفار الصباغه مقشره. انا بعدا ما كون كان عندي محل ولا خصني شي وحده تخدم عندي في شي محل ديالي ما غنشدكش الى عندك هاد المشاكل ديال النظام ما كاينش. واحد السيده عجباتني انا هاد الهضره، سمعوا. En cours de divorce, comment dépasser s'il te plaît le fait que le cerveau regrette juste les bons actes, les sacrifices et les efforts les درتي, pas bloqué pour la perte mais pour la bonne fois prise par naïveté. ايوا حبيبه ديالي ديال الدنيا، اولا tu dois arrêter تبقاي تمرضي في راسك، داكوغ. تاني حاجه انا كننصح اي بنت ما ديروش لي كونسيسيون، وماشي لي كونسيسيون اسميتو ما ديروش ما سميتها كتبتها قبيله بلاتي نعاود نرجع. لي ساكريفيس غلط كبير حبيبه، غلط كبير الزين ديالي، ما ديروش لي ساكريفيس. لي ساكريفيس كيرجعوا بواحد الندم كبير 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 كبير. با دو ساكريفيس. انا كنهضر على راسي، كنهضر على راسي. moi je ne ferai jamais de sacrifice pour un homme. je suis comme je suis, c'est à prendre ou à laisser. عجبك هو داك، ما عجبكش هي هذيك، الله يعاون. لي ساكريفيس كيديروا المشاكل على البنات حتى لي زوم. راه اصعب حاجه كاينه في الحياه انا بالنسبه لي هي الزواج. سي افير مقوده. الزواج صعيب صعيب. علاش؟ باش ديروا وليدات اوكي الحمد لله، يا ربي يا ربي تسهل على اي وحده مشى هي الدراري، ولكن ملي كنجي كنخمم تو سكي سباس افيك لو مارياج. عرفتوا هذيك لا سيري ديال سيكس لايف؟ عرفتي راس سي فوالا كنتفرج كنقول فوالا ها البنات خاصهم تفرجوا سيكس لايف. Vous pensez que le jouage ressemble à ce que vous imaginez dans vos têtes? يسحب لكم داك الشهر الاولاني راه هو الحياه الزواج. vous vous trompez totalement. vous vous trompez totalement. هي التضحيه. البنات ما تضحيوش بوغ ان هوم. ضحي لراسك، ضحي بوغ توا ماشي بوغ لوي. ضحي باش تمشي تقرا شي قرايه في شي بلاد، ضحي باش ديري شي افير وديري مغامره كبيره، جو سي با تبرون كريدي د لا بانك ولا شي حاجه. ضحي بوقتك، ضحي بطا سونتي، ضحي ليك بوغ تو كونستروير، باش تقعدي على راسك وديري علاش ترجعي توقفي على رجليك. ولكن tu vas rester toute your life like that alone. ما كاينش ساكريفيس. شكون قال لك تبقى حياتك كامله alone؟ وشنو هي alone؟ alone زعما سي لا فان دو موند، مي سي جينيال. علاش بعدا عندكم alone تعيشي بوحدك مشكله؟ pourquoi vous prenez le fait que les gens اللي كيعيشوا بوحدهم c'est un problème؟ mais c'est génial. c'est bien الوناسه و c'est bien mais le prix est très cher payé يا صاحبي. سالي صوفيا بقى حبيبه بصحتك مغبيه. عرفتوا شنو باش بوغ تو ميتر افيك، انا بالنسبه لي كنهضر لكم من المفهوم ديالي، سي ترو شير بي باش نتوانس انا مع راجل اللي 50% ديال الوقت غيكون طالع ليا في قزيبتي. نو نو الوحده دابا نتوما انا بالنسبه لي اللي كيقول لك الوحده صعيبه عندك مشكل. انا بور موا كي نو تروف با دو بليزير ا فيفر سول، بالنسبه لي انا راه عندك مشكل. يمكن عند الاطباء ديال علم النفس غيقول لك لا بصح نيت الواحد ما يقدرش يعيش بوحدو. انا كنقول سي جينيال دو فيفر سول. vous voyez ça d'une autre manière شغلكم هذاك. انا كنقول الراحه ça donne pas envie soit de se marier soit d'avoir des enfants. sincèrement quand tu vois ce qui se passe autour ça donne pas envie. je vous cache pas انا دابا كنضل نشوف ستورياتهم دريت في العماريه فريمون جو لي بلان. حتى وحده ما هزتني ولا حتى وحده ما غيراتني. وحق الله العظيم كلهم بقاو فيا. كنقول مسكينات اش كيتسناكم. دونك اي وحده كتقول لك الوحدانيه صعيبه، اختي انت اللي عندك مشكل بينك وبين نفسك، ما كتقدرش تبقاي مع راسك بوحدك. انا بدا كنموت على راسي وحق الله العظيم. قبيله ثاني في الطوموبيل تفكرت واحد الكلمه قالتها ليا واحد صاحبتي جيجي، شحال بقيت كنضحك وفي داري وكنبقى نضحك كنتفرج في لا سيري داوي انا ولا سيري
داوي مع القنيه، جاو بنياتي من الخير، ما كاينينش راهما بخير ترونكيل، فيفغون با افيك سوا ميم. كتعرفوها شنو هي؟ ما كتعرفوهاش، ما كتعرفوهاش للاسف، مالوغوزمون بور فو. مو جادور نكون بوحدي، جادور. ياك صوفيا تو فاليد حبيبه؟ والله الا جو ميم تيلمون كو زعما خلات واحد البنت قالت لك جو فخو لو نارسيسيزم. اي الوغ، اي الوغ، شكون حبيبي غادي يحبك اكثر من نفسك؟ راه ما كاينش اللي غادي يموت عليك ويحبك اكثر من راسك. كتبقاو تسناو انهم كيفا تيمي على فولي، سي تري شير بي. انا هذا الراجل كيفا ميمي على فولي من دابا خانقني، من دابا داير ليا القجه. انا هاد لوم كيفا ميمي بوكو، الا كان بالاسلوب اللي كنعرف انا جاب ليا لاسفيكسي، بديت كدير خويا يحبني دو لوان. مره انا ما بقيتش قادره على باش نتحابو يطلع ليا فوق راسي، نو. وكي دي امور، دي في دو كوبل، دي انغاجمون، دي ساكريفيس، لا اختي ما مستعداش ما مستعداش اختي. ساكريفيس مع البنيات، الحمد لله، يا ربي يا ربي يا ربي تكون عندهم اون في مزيانه. et je serai toujours là pour mes filles. c'est déjà magnifique. بارك اش غنزيد؟ هذا عار الله. ملي كتشوفوا دابا هاد المصائب، وملي كتشوفوا هاد المشاكل اللي كنضل نسمع كل نهار، هذا عار الله. مع من غتشاركي حياتك؟ مع من؟ دابا انا كندوي معاكم والله الا دابا جوفغ قلبي ليكم. مع من؟ مع من؟ وبيني وبينكم pour une partie de jambon l'air انا je dois m'engager et me marier. ايوا حيتاش بزاف البنات قارهم لو فات qu'elles ont envie que elles veulent du sexe وهادي وهادي، donc elle est obligée de se marier. Je suis pas obligée de me marier.